السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه منيشه فاميلي 84. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوجدوا خبز ديال ساندويتش اللي تيجي رائع وممتاز. سورتو كو اننا رانا في العطله دابا وتنمشيو بزاف لي بارك والبحر مع الوليدات وتيجي فريمون ساهل و سا برون با بوكو دو طون بلا بور لا بريباراسيون. دونك لهاد الوصفه هادي تنحتاجو 500 غرام ديال لا فارين، 500 غرام ديال لا فارين، تنزيدو عليها اون كويير ا كافي ديال لا لوفور، معلقه صغيره ديال الخميره، تنزيدو معلقه كبيره ديال السنيده، اون كويير سوب دو سكر، تنزيدو معلقه صغيره ديال الملحه، بتيت كويير دو سيل، وتنزيدو كاس ديال الحليب و لو فيغ ان فيغ دو لي. اون بو لو رومبلاسي سوا بالياغورت مسوس ولا ب دو كويير ديال الحليب المجفف، لو لي اون بودر. دونك نديرو هادشي يتعجن ونكملو الطريقه ان شاء الله. ابخي نديرو لا فارين ديالنا تعجن وكنزيدو الماء شويه بشويه حتى نحصلوا على اون بات سوبل، العجينه تكون سوبل ما تجيش قاصحه. منين تبدا العجينه ديالي تتجمع غادي نزيدو 3 ديال المعالق ديال الزيت، 3 كويير دو ويل. نخليو العجينه ديالنا تعجن بيان كوم الفو كما باين لكم. ولهاد الخليط احتاجيت كاس ديال الماء، ان فيغ دو. من بعد ما لاباط ديالنا وجدات تندهنوها بشويه ديال الزيت وتنغطيو لو بول بسلوفان بالبلاستيك ونغطيوها بين سيرفييت ونخليوها كوتي تخمر. ابخي ما خمرت لاباط ديالنا دونك تنديغازي، تنحيد منها الغاز وتنقسمها على جوج. ابخي شاك بار تنقسمها على 4. دونك جاتني 8 ديال الكرات. وانتوما تقدروا ديروا الا بغيتو ديروهم صغار ديروا 12 ولا 14، سينون ديروا كيما درت انا 8 ديال لي باخ باش يجيو فريمون دي موين ساندويتش. تنغطي لي بول هذوك اللي صاوبت بسلوفان باش ما يديروناش كروت، باش ما يتيبش لينا العجينه ديالنا. تناخذوا لا فارين تنديروها سو البلان طرافاي وتنبداو بلا بروميير اللي قطعنا. دونك تنشدوها هكا كما باين لكم ونديرها نضربها بالمدلك هكا تجي اوفال ما تجيش مربعه. تعطيو فورم اوفال لا بول ديالنا هكا. وتناخذ ابخي شويه ديال الزيت، زيت نورمال، تندهن لانتيريور ديال العجينه ديالنا وتنطويها على جوج. تنستمر على هاد الطريقه حتى تنكمل العجينه ديالي كامله. ملي كملت العجينه ديالي تنديرها في اون بلاك وما فيها البابي ديال دو كويسون وتنخليها اكوتي تعاود تزيد تخمر. من بعد ما العجينات خمرات تناخذ واحد البيضه تنطربوها ونزيدو عليها شويه د الخل باش ما نشموش الريحه ديال البيض في لاباط وتندهنوهم كاملين. وابخي تناخذوا الزنجلان تندردروه عليهم. دونك تقدروا ديروا زنجلان ولا ديروا اللي بغيتو نتوما لي غران ولا اللي عندكم، سينو تخليوهم هكاك غير بالبيض وتدخلوهم للفران يكون غير من التحت، تكون لا شالو غير من التحت حتى يطيبوا، عاد نطلعوهم من الفوق باش يتحمروا. وانا درت الفران 170 درجه. ومنين يطيبوا حيت تخرجوهم ديروهم سيرفيت واحد الفوطه تكون نقيه وغطيوهم باش ترجع هذيك لا شالور ديالهم على الخبز ويولي رطب وهشيش. وهذا هو الخبز ديال الساندويتش اللي وجدناه هذا النهار، تيجي رائع وممتاز ورطب هشيش. شوفوا تنحلوه بغاز هذيك الزيت اللي دهنا به توتالير، تيجي ساهل في الحلان غير بوحديتو بلا مو، ما تيحتاج ني موس ني غيين. تقدروا تعمروه باش ما بغيتو. انا نوريكم طريقه باش صوبتو انا. هادو هما الساندويشات ديالنا معمرين. دونك انا هاد الفيديو درتها سبيسيال كو بور لو بين. دونك لا فاس تقدروا ديروا اللي بغيتو. انا وحدين درت فيهم فروماج كاري ودرت فيهم البولي شحرته شويه مع شويه ديال الخس وشويه ديال البصله وشويه ديال الطوماط. مايونيز في ميزون اللي غادي نحط لكم في واحد الفيديو قريبا ان شاء الله.
وشويه د الكيتشاب، وحدين درت فيهم الطون. دونك تقدروا ديروا الطون مع الخس مع البصله مع شويه الزيتون. دونك باش ما درتش التعميره ديروا فيها اللي بغيتو، تقدروا ديروا فيها ميم الفخوماج والبيض وهذه تيجيو فريمون توب دو توب. ليسونسيال انه عندكم طريقه باش تصاوبوا لي بان دو ساندويتش لي فاسيل رابيد، سا برون با بوكو دو طون، ودا اي واحد يقدر يديرها، وزعما المكونات موجودين في اي دار. دونك نتمنى الفيديو اليوم تعجبكم ان شاء الله، وما تنسونيش من اللايك ديالكم والبارطاج ديال لاشين ديالي، وما تنسوش تخليو لي التعليقات ديالكم الايجابيه والبوزيتيف ونيجاتيف، مرحبا بهم حتى هما. دونك نهاركم مبروك، ونقول لكم لا بروشين فوا ان شاء الله.